معتنا لك ندم تاي مذكر يزي مسقل نرأ خلنا تاي هو تاي ذكرنا أنا إحنا دقون نكون خونسي مسوقت زخفلنا مالتي كأذكر أخلق أنا من النتي تايبل ها أنا كو قال إكزابيهيريا قالوا نكجبرني إزخفي للي سهل زمان النتي أنا مني قال إكزابيهيريا نكبل جبرنا مالتي سلزي قال مني تيلنا من النتا قال إكزابيهيريا واقع أخذها أيلنا نحت واقع نايقال تاي نايقها واقع نعمنت زي مايكروفون خندي جزء خيائي في فيلموني لنا نحطه ندعي خندي تخون قلت شحدي 4 شحدي 10 شحدي تبها الوضع ها زي أماي خندي تشيط 10 أرشديا 10 أرشديا 3 أرش تبها الوضع زي موبايل خندي تجزأ 5 شحدي 10 شحدي تبها الوضع كدان كنم قومو زغور كنو خدان عما خندي ساعات خندي تواهيلو يقمتلو واقع يوصلو إذا ناي متاي ناي قحوت ناي قصاقص واقع مالتي ناي قال واقع خطاي ناي سبيت واقع تاي أقدم أملاخ سبيت واقع أنت أيتيلكمني تملس مصحف قدس زبنا تايو وأمو هيوان دا أصبليعة وصيعة ننفسها موت جزيعة كأجزابير واقع ذهبا من النت ذهبا وصيعة خيدا نعن كملس تاي واقع خفيلو نكجزا نهيوت نكملسا قالوا نكجبر يسوع كريستوس تاي واقع خفيلو تيلنا سجون دمو فسيس الله هيوته بالله كأزو حتى تايخون شي مو ناي واقعنا يسوع كريستوس دموس واقو خندينو هيوتنا يسوع كريستوس واقو خندينو واقو خندي حواتي النتاتي يتمندو يتمن دي نايك يسوع كريستوس واقع يتمن هيوته يتمن دمو يتمن سلازي يتمن كو يبيت كريستيان خيرنا قدس قربان كنقرب كهنات عايز كونا يسوع كريستوس دم كيختوس تزلخي اسكي 7 مليون امص يقولنا ديم 10 مليون يقولنا 1 بليون تريليون يقولنا ايقولنا نيو نمنتاي واغا سلازي يقولوا كبريو سلازي نايغوال ستيت واغا تا ايلنا تحتينا نكن واغا تا ايو نا يسوع كريستوس هيوتيو دم يسوع كريستوس يتخفي للكن واغا خنزيو ما خندي يتمني خنتي لكن خا يولد ناتي واغا تبلا ناتي كبري ناتي ناي مغلصي كبري منيو نا يسوع كريستوس هيوتيو ازيو كبري غوانستيتي ناتي واغا غوانستيتي كبري نا يسوع كريستوس هيوتيو نعاي بواغا زغز انسب يلن بسل زغز انسب يلن بورق زغز انسب يلن بألماس زغز انسب يلن بخدان ጫማ زغز انسب يلن اي ملسنا حد غزي مسلنا يخون زعلم تتالنا زعلم تبلو مبزحتو غزينا يسوع كريستوس تقراني ناي مصحف قدس تمرت تقراني ناي بيت كريستياننا ارثوذكس توحد بيت كريستيان استمهرو تقراني توردنا زعلم تيتغبرنا مسيلكن النوتاتي تنسنا مو واغانا نامتاي تقيرو ناوقو حت تقيرو